الأمور اللي تصير بحياتك ما بيها خير مطلق أو بيها شر مطلق، ويحتمل الحالتين، إما خير أو شر، وهذا يعتمد عليك أنت شلون تسمي هاي الحالة. يعني مثلا عندنا اثنين أشخاص مختلفين، واحد عنده وعي عالي، إدراك عنده، والشخص وعيه قليل وما عنده إدراك، انفصلوا من وظيفتهم. هذا الشخص اللي قليل وعيه شنو سمى هاي الحالة اللي صارت وياه؟ سماها مصيبة، يقول هاي مصيبة وطاحت على راسي. إذن هو سمى هاي الحالة المعينة اللي هو الفصل سماها مصيبة، إذن راح تتجسد بحياته مصيبة، راح يعاني وراح يتعب وراح يفلس وراح يجوز لو يحصل وظيفة لو ما راح يحصل وظيفة بعد. هو اللي اختار هذا الشيء لنفسه. الشخص الثاني الواعي صارت وياه نفس الحالة، ايش راح يسميها؟ راح يقول هاي بيها حكمة، سماها حكمة، قال انه انا فصلي من الوظيفة هاي الله سبحانه وتعالى يجوز هو اختاره لي، يجوز هو رايد لي وظيفة احسن، راتب احسن، فهذا الشيء راح يتجسد بحياته. هذا الشخص ما راح يتعب، ما راح يعاني، راح مباشرة راح يحصل وظيفة، راح يلقى وظيفة احسن من السابقة. دائما هواي امور تصير بحياتنا حتى لو صغيرة احنا نكبرها ونعطيها اكبر من حجمها. يعني مثلا طفل وكيح، فد مشكلة صارت بالعمل، اي شيء راسا احنا لا اراديا شو نقول هو ايش هالبلوه هاي، انت مجرد قلت ايش هالبلوه هاي انت سميت هاي الحالة، تحمل تبعات تسميتك، سميتها بلوه خلاص راح تتعب من وراها. احنا لازم دائما ناخذ نفس وننظر لهاي الحالة قبل ما نسميها، افسخها، اجزئها واعالجها واقدر اسيطر عليها قبل ما هي تسيطر عليها.